حبيبتي والله رعبتيني جاي من قبل الضوء، افتكرت صاير معك شيء. سوريا، معقولة حلم يعمل فيكي هيك؟ خالته عم قلك انه الحلم عم يضله ينعاد. أنا كمان بالأول ما كنت أعطي أهمية للقصة أبداً، بس شوي شوي بلشت أحس إنه في شيء مش منيح عم بيكبر جواتي وعم بيسيطر علي كتير. طيب هيدي البنت مين هي؟ ليك خبريني تفاصيل لحتى أشوف أنت شو عم بتشوفي. بيت غريب، غريب كتير ما بعرفه، وفي بنت قاعدة هيك، قاعدة حد الحيط وخايفة كتير، وكل ما تبرم تطلع فيي اوعى من الحلم. أول شي كنت مفكرة إنه هيدي فرح، لحديت ما رجعت عملت نفس الحلم، رجعت شفت البنت خايفة كتير نايمة، وأول ما وعيت من النوم بلشت تصرخ وتبكي وتعيط لأمها وبيها. بعدين اجت مرة لعندها وقالت لها سوريا، طلعت هيدي البنت هي أنا. ما بعرف، المرة منيحة اللي شفتها بالحلم، بس مش عم بفهم ليه أنا خايفة منها. ما بعرف خالته، الحلم عم ضلني أحلمه وكل مرة بيرجع بيكتمل ومش عم بفهم شي منه. لتكون هيدي أمينة. مين أمينة؟ ما بتتذكريها؟ عجب ما بتتذكريها؟ أمينة اللي كانوا أهلك يحطوكي عندها وقت ينزلوا على المطعم، لأنه هي كان الله يرحمها بيتها حدهم. بس أنا كنت كل يوم روح وارجع مع أهلي على المطعم. معقول سوريا؟ أمينة هي اللي كانت تهتم فيك، وحرام الله يرحمها قد ما كانت تحبك، أنت تتنقي وتبكي. شو كانت تعمل؟ كانت تحملك وتنزل فيك لتحت على المطعم. بس أنت ما كنت تروحي كل يوم، أنت كنت وقت اللي بتروحي تخفي على الطاولات. ما حرام أهلك كان عندهم كتير ديون، كانوا يشتغلوا ليل مع نهار ليقدروا يسكروا ديوناتهم. أمك حتى ما كانت تقدر تشوفك. بس أنا بتذكر كتير منيح المشاوير اللي كنا نعملهم سوا، وبتذكر كيف دايماً بس كنا نرجع من المطعم كيف كانت تعمل لي تاج ورد وتحط لي إياه على راسي، لأنه كنت كتير حب هيدا الشيء. عن جد؟ أنا اللي كنت أعمل لك التاج؟ أمك منين بتعرف تعمل تاج؟ سوريا بعدين أي مشاوير بشرفك؟ ليش أهلك كانوا يظهروا من المطعم؟ مش عم بفهم، ما عم بفهم. بتذكر كتير منيح كيف كنا نضلنا مع بعض، وكيف كانوا يهتموا فيي، وقد إيه كنا نتسلى سوا، وقد إيه كانوا يعطوني من وقتهم، وقد إيه كانوا يحبوني. سوريا يا حبيبي أكيد كانوا يحبوك، وكانوا يحبوك كتير. هو الواحد لما بيفقد حدا بصير هيك يجمع الذكريات الحلوة ويتذكرها لإلها. بس هيك أنت عم بيصير معك لأنك كنت كتير صغيرة، بس أهلك كان عندهم كتير شغل وكانوا مضطرين يشتغلوا كتير كرمال الديون اللي كنت عم قلك عنهم. وحتى أمك آخر فترة أعصابها كانت كتير تعبانة، كرمال هيك كانت أمينة كل الوقت هي اللي عم تهتم فيكي.